هو مرحبا، كيفكم؟ اليوم جيناكم بفيديو جديد. الفيديو هو عن نارين بوتي. نارين بوتي بنت كردية عمرها 16 سنة، مقيمة بالسويد، يعني بتعرفوها اكيد، عندها مليون مشترك. اليوم بدنا نحكي عن فتحة بث مباشر. هي قالت انه انا بدي انخطب، والعالم صارت تنشر عنها بدي انخطب وبدي انخطب. قالت بدي انخطب، قام طلع من شي يومين فيديو قالت انه انا كثير عم بمزح وبدي اشوف شو ردة فعل الناس، وردة فعل الناس هلا راح احط لكم تعليق وشوفوها، وراح احط لكم فيديو. السلام عليكم. ومرق القصة بمزحة انه انا خطبت. طبعا حبيت هيك جس نبض انه شو حتكون ردة فعلهم، شو حيقولوا، شو حيصير، شو ردة فعلهم اذا عرفوا انه انا هلا مخطوبة. فطبعا انا بفيديوهاتي ما عم حط المحبس لانه ما بعرف كيف حتكون ردة فعلكم، صرت على طول خاف من هالشي. فكنت فاتحة بث مباشر على اليونا وقلت لكم انه انا مخطوبة، بس بمزحة لانه حابة اشوفكم كيف حتكون ردة فعلكم، بس هي بالواقع صح. صار كتير حكي، كتير عالم تعلق، خطبة نارين، خطيب نارين، حبيب نارين، عائلة نارين، كذا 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 كذا. الموضوع أخذ أكبر من حجمه لدرجة كتير كبيرة. بعد بفترة، بعد لا مو بعد بفترة، بعد بنفس اليوم يمكن أو اليوم اللي بعده، بكتشف إنه في عالم أخذ الفيديو وحاطته على اليوتيوب إنه شوفوا خطيب نارين بيوتي و100 قصة وقصة. لا لا، أنا ما عم أعرف كذب عليكم بصراحة، أنا مالي مخطوبة، أنا مالي مخطوبة وما في شي بإيدي. ومثل ما شفتوا هاي الفيديو وهي ردة فعل الناس، في ناس كثير سبوها بالتعاليق، بس أنا حطيت لكم بس ثلاثة. وهي البنت يعني بنت وسخة، وهي بتحسها يعني مسيحية مو مسلمة. ويا ريت نوصل هالفيديو ل 50 like، وشكرا لكم. وعم يجيني تعاليق كثير. حسبي الله ونعم الوكيل. أحسن شيء. السلام عليكم. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.